بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع geteasy.net. بعد ما شفنا كيفاش اجوتيو ان انغيسترمون لا باز دوني، دونك دابا غادي نشوفو كيفاش نكريو اون باج permettant aux utilisateurs de s'inscrire sur le site. دونك غادي نصاوبو لا عفوا صوبنا لا باج باش نسجلو ان كليون او l'utilisateur. دابا غادي نمشيو نصاوبو اون باج d'authentification. دونك كيفاش غادي نصاوبو هاد لا باج d'authentification؟ دونك شكون اللي عندنا بعدا اصلا بيتيتونتيفيا هو كليون. دونك الكليون بيدخل لوغين ومود باس ديالو. دونك هاد الكليون اللي بيدخل لوغين ومود باس ديالو اش بيدير؟ بيدخل لوغين ومود باس ديالو وبيمشي حنا نهزو الاي دي ديالو، اجوتو الاي دي ديالو في واحد سيسيون. ديك لا سيسيون من الاي دي ديالو ممكن نجيبو لي زانفورماسيون ديالو، حيت قلنا لان لي سيسيون سو سون دي فاريابل اللي كيبقاو مستوكين في النافيغاتور مع حد النافيغاتور محلول. دونك اون فوا نستوكي الاي دي فوسط ديك لا سيسيون، دونك في هذه الحاله كيمكن لي باش انني نديبلاصا به في لي باج اللي عندي كاملين. دونك غادي ندير بابليك او لا عفوا نخليها بابليك static void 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 login. دونك هاد void login غادي ندخلها باغ اكزومبل ماشي void عفوا، ولكن غادي ريتورني ان int login. غادي ندير باغ اكزومبل string login virgule string pass virgule. غادي نزيد اون فاريابل دو تيب اوت. هاد لا فاريابل دو تيب اوت غنسميها بول ستاتي. دونك شنو بغات دير لي هاد لا فونكسيون؟ هاد لا فونكسيون هاد اوت بغيت نتيستي واش لا فونكسيون تتريتورني ليا ترو او لا. دونك حنا قلنا لو تيب دو روتور انت. اون فوا كيكون عندي لو تيب دو روتور انت في هاد الحاله ما باقيش غادي نتيستي واش ترو او لا فولس. دونك داكشي باش زدت هاد لاتريبي لي دو تيب اوت. دونك غادي نمشي ندير ستاتي reçoit false، يعني اون فوا نيكزيكوتي لا فونكسيون غادي تكون عندي ستاتي فيها لا فالور false. من بعد شنو غادي نمشي ندير؟ خصني نمشي نجيب واحد الداتا ريدر. دونك هاد الداتا ريدر خصو يكون بارطاجي. دونك في هاد الحاله شنو درت انايا باش ما نبقى ندير نديكلاري هنايا يوزن سيستيم. دونك لانه عندي اون كلاس سميتها داتابيز، سي با لا بين باش نعاود نديكلاري هنا يوزن سيستيم اس كيو ال كليون ونعاود نعيط على لي كوموند. دونك انا من الاحسن نمشي للداتابيز. شنو درت في الداتابيز؟ هنا غادي نمشي ندير public static SQL data reader dr. دونك هنا ديكلاريت واحد الدر غادي نافيكتي ليه لو نول. دونك ديكلاريت واحد static واحد الدر دو تيب SQL data reader. دونك غادي نرجع للفويا او لا كليون غادي نمشي تيتونتيفيا. دونك هنا شنو غادي نمشي ندير؟ غندير database point dr reçoit database point execute query select all from client where username كيساوي لينا شنت كاركتر and password. وقيله جو بونس هنا في هاد الحاله غادي نمشي نيكزيكيوت عاوتاني SQL سيرفر SQL سيرفر باش نجبد لا باز دوني. دونك غادي نخلي do not recover ونخصني connect new query. دونك غنمشي نجيب لو نون تاع لا باز دوني، غادي نرجع ل SQL سيرفر new query. دونك غادي نمشي ندير use go select all from client
exécute. exécuter les votes. exécuter او عطاني باس دبليو دي. انا يوزر نيم انا باس دبليو دي. دونك غادي نرجع للفواياج. جافون فواياج كلاينت غنقول له باس او لا بلا او باس بلا او دبليو دي كيساوي لينا. دونك انا شنو غنمشي نقول له؟ غنمشي نقول له تيساوي لنا هنا يوزر نيم كيساوي لنا لوغين. باسورد اش كيساوي لينا باس. وهنا غادي ندير بوين execute reader. سي بون. من بعد شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي ندير خصني نتيستي بعدا واش هاد هاد لا روكيت ريتورنات ليا. يعني كاين عندي واحد لونغيسترمون. دونك غنقول ليه هنا بما انه بتريتورني انت، دونك غنديكلاري واحد لو انت اي غوسوا موان زان. علاش؟ لان اول اونغيسترمون غنحصل عليه انا هو صفر. دونك غنقول ليه if database point dir point has row سي غادي يكون لنا statut reçoit true and i reçoit database point dir de 0. mais avant le test خصني نمشي ندير بعدا واحد dir point read database point dir point read. سي بون باش نمشي نجيب دي ار دو 0. من بعد اف دي ار غنقول ليه دونك الا كان عندنا الداتابيس بتكون عندنا هنا ستاتي غوسوا ترو. من بعد غنقول ليه ريتيرن اي. هنا عندي واحد خصني ندير واحد لو سو كاست باش ندير الكاست من لو تيب اوبجي لانت. سي بون. دونك دابا عندي لا فونكسيون لوغين. بقات كيفاش غادي نمشي نستعمل هاد لا فونكسيون لوغين؟ اول شيء غادي نمشي نكري اون باج سميتها نيو ايتم. مي قبل انا غادي نعزل هادشي غنمشي نكري فولدر سميتو كليون. يعني كاع لي باج اللي خاصين بالكليون بيكونوا في هاد الفولدر كليون. دونك هادي غتكون سميتها بروفيل وغتكون عندي اون اوتر باج سميتها لوغين. دونك هنا في هاد لاباج لوغين شنو غادي نمشي ندير؟ غنمشي في وسط لا ديف غندير تيبل انسيرت تيبل بيكون عندي شحال من كولون 3 كولون 2 ليني 3 رو 2 كولون. دونك في الكولون الاولاني غادي ندير يوزر نيم باسورد وانا غيكون لو بوطون دونفويي. من بعد شنو غنمشي ندير؟ غنمشي ندير اسباس دو بوين وغنمشي نغليسي دي تكست بوكس. هاد لي تكست بوكس غنمشي نعطيهم واحد لايتي. انا غادي نسميه باغ اكزومبل لوغين وهذا غادي نسميه كانسل خاصنا يوزر نيم. دونك سي بون تسمى يوزر نيم والاخر غادي نسميه باسورد. من بعد غندير ان بوطون باش نانسيري لونغيسترمون غادي نسميه هنايا لوغين. سي بون. دونك في لوغين شنو غنمشي ندير؟ اول شيء خصني نمشي على using agence point include. من بعد شنو غنمشي ندير؟ غادي نمشي ندير client يعني كليون
بوان لوغين وغنمشي نعطيه سترينغ لوغين اللي هو يوزر نيم بوان تكست فيرغول باسورد بوان تكست فيرغول هنا اون فاريابل. هاد لا فاريابل باش نسميتها غادي ندير بول ستاتيك وغادي نمشي ندخل ستاتيك غندير باغ اكزومبل انت اي كتساوي لينا هنا نسيت لو مو كلي اوت حيت هاد لا فاريابل دو تيب اوت. دونك حنا افكتينا داكشي لواحد انت اي. من بعد غنمشي نقول ليه اف كيفاش اف ستيتس دونك انه لقى ان انغيسترومون يعني ان ستاتي تترتورني ان الفونكسيون كترتورني لنا ترو. فهاد الحاله شنو بيدير سيسيون اي دي كليون كتساوي لينا اي وبينا نديرو واحد ريسبونس بوان ريديريكت فيغ كليون سلاش بروفيل بوان سبيكس. سينو إلس اش بينا نديرو نفس سميتو ولكن بيخلينا في نفس لاباج اللي هي لوغين بوان اسبيكس لاباج لوغين بوان اسبيكس. دونك هنا ها هو سيستيم دوتونتيفيكاسيون انت اي كليون كتساوينا هاد لا روكيت. نمشيو حنا نتيستيو دابا. هنا فكرتيني بعدا ف انكلود خصني نمشي كلاينت اون فوا عمرت هادشي خصني نمشي ندير دير بوان داتابيز عفوا داتابيز بوان دير بوان كلوز ونمشي ندير باغ اكزومبل داتابيز. المهم هاديك ما غاديش حتى المهم عندي داتابيز بوان دير بوان كلوز. دونك قلنا غادي نمشي للباج دوتونتيفيكاسيون لوغين غندخل دي زانفورماسيون كيف ما كانوا يعني دي زانفورماسيون ماشي صحاح لوغين اوتوماتيك خدها في لوغين. نعاود نمشي ندخل باش نشوف الدي ار واش سا مارش ما فيه حتى مشكل. لوغين مزيان. نمشي ندخل دابا شي واحد كاين ادمين انس 1 2 3 لوغين. لاحظ معايا هو داني الكليون بروفيل. دونك كيفاش غادي نمشي نجيب هاد الكليون بروفيل نمشي نافيشي باغ اكزومبل في واحد الجريد فيو. دونك باش ندير هاد المساله هادي غنمشي للبروفيل غنجليسي واحد جريد فيو دونك غنجليسي واحد جريد فيو. من بعد غادي نمشي في اللود غنقول ليه اش غنقول ليه غنخصني نجيب لي زانفورماسيون. دونك غادي ندير الداتابيز انا نسيت ما استعملت using point include. donc database point dr reçoit h database point execute query وغنقول في execute query select all from client where id كيساوي لينا plus session id client id underscore c. donc id underscore c point execute reader. من بعد غادي نمشي نقول ليه grid view 1 point data source كتساوي لينا database point dir. après غادي نمشي نقول ليه grid view point data pending. من بعد غنمشي نقول ليه database point dir point close. دونك شنو بقى عندي دونك صافي مزيان. دابا افون هادشي كاملو غادي نمشي ندير واحد لو تيست if session id underscore c تساوي nul
else غيمشي يدير لنا هاد لو كود. دونك هنا شنو بيدير لنا؟ بيدير لنا response بوان ريديريكت، وغندير ليه بوان يعني بوان بيرجع ليا الدوسي اللي كان بيخرج من الدوسي كليون فين بيرجع للدوسي برينسيبال تاع لابليكاسيون ديالي. دونك غادي يمشي يقلب على لاباج لوغين فيه login.ispx. حنا باش نتيستيو غادي نمشي اكزيكيوتيو باج بروفيل هي الاولانيه، ما نمشيوش من باج لوغين، نمشيو من باج بروفيل. نمشي نيكزيكيوتي باج بروفيل، شوف اش بيردني الباج لوغين. لاحظ معايا كليون سلاش بروفيل هو اوتوماتيكمون ودني اللوغين، ولكن شفتو ما دارش مارشاش اللور مزيان. غادي نمشي نشوف فين كاين المشكل. غندير اروباس، نمشي ندير بروفيل فيو ان بروزر، هنا كيخليني في نفس شي بوان دو بوان باش نرجع للدوسي اللي قبل خصني ندير دو بوان. دونك فيو ان بروزر، لاحظ معايا اوردني باج لوغين. نمشي دابا ندخل لي زانفو ديالي اللي هو ادمين انس 1 2 3، رجع اس كيو ال سيرفر. لاحظ معايا انس عنده سحري انس ام تي انس @ جيميل اتسيتيرا. دونك غنمشي ندير لوغين ونشوف اش بيعطيني. لاحظ معايا وعطاني انس حرير ني لي زانفورماسيون مشى جابهم من لا باز الدوني. دونك انه منعت لاكسي بعد على ديك الباج بروفيل الا ما دخلش من الباج لوغين، يعني خصو يدير لوثنتيفيكاسيون ديالو. من بعد عرفنا كيفاش نصاوبو اون كلاس اولا اون ميثود ستاتيك دوثنتيفيكاسيون باش فاش نبغي ندخل لوغين ما احتاجش نانستونسي اوبجي، ولكن ممكن اكسيدي نيشان لهاد لا فونكسيون عن طريق لو نو ديال لا كلاس. من بعد شفنا كيفاش نديرو يوزين واحد السيستيم، شفنا كيفاش نديكلاريو الداتا ريدر باش في وسط لي فونكسيون ديالي او حتى هي خارج من الفونكسيون، يعني الا خرج من الفونكسيون ما باقيش كنحتاج نعيط على النيم سبيس اس كيو ال كليون، ولكن كنولي عيط ليه مره واحده، استعملته مره واحده في وسط لا كلاس الداتابيز. دونك ان هاد لونسومبل دوبجي كاملين ديكلاريتهم هنا واستعملتهم خارج لا كلاس. دونك حتى لهنا كنكونوا شفنا كيفاش نصاوبوا سيستيم دوثنتيفيكاسيون. في الفيديو الجاي غادي نبداو ليسباس كليون، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.